هسه راح اغير لان عرفوني YouTuber فاعطوني هذه. اوه، هاي السيارة. اوه، I like this. Okay، يلا، this good. Yes, this one very good. Okay، كان اخلي غراضنا هنا. Aja video this one also. غيروا دراجة مالتي من عرفوا اني YouTuber، فالامور طيبة. ها، هاي تختلف. Okay، اي، ادفع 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 ادفع، اروح on now، يلا. شباب، هذا منا ادوس بنزين، شي ايدك brake. هذا برج العرب. الاجواء روعه روعه. يا شباب، الحمد لله الطلعة روعة ولا غلطة. صح الجو حار وبيه رطوبة، بس استمتعت صراحة. الجو بالبحر يختلف. هسه عوفكم من الستوريات، بس خليني احكي بموضوع مهم، التداول الفوركس. مثل ما تعرفون انه انا الحمد لله انشأت شركة على مستوى العالم، ولحد الان لاقت نجاح جدا ممتاز والحمد لله. للي يعرف واللي ما يعرف، الشركة اسمها اراي، انا مالكها وانا مديرها. اللي يحب يسجل واللي يعرف واللي فاهم يقدر يطب عن طريق هذا الرابط قبل يطب للشركة، واذا عنده سؤال يسأل الدعم الفني، واللي ما يعرف بقناتي الثانية الروابط تلقوها بال bio. تعليمه من الصفر لحد ما تكون محترف وبس. واخيرا اعطوني رايكم بالشركة. الله يا شباب. تنوع.